أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك واستغفر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح